أنا كنت رايحة مرة على الجبل أقول يا الله يا عالم بالحال يا غني عن السؤال، يا الله يا عالم بالحال يا غني عن السؤال. إجا شاب هيك مثلك يقبل لي الحملة، ما حسني قبل. قال يا خالتي ليش متقلي الحملة؟ قلت له الطمع يا ابني الطمع، طبعاني أنا بالحطب. قبل لي الحملة على كتفي هون، هذا أنت مثل ابني، هذا كتفي هون معلم الحطب فيه. ذاك اليوم أنتم مثل أولادي بإذن الله. قال يا أمي إيش هذا اللي بظهرك؟ قلت له وقعت يا بنتي وقعت، بس هذا عود الحطب عم بيغزني، وإذا نزلت الحملة ما فيني قبة. طلعت عود الحطب بيغز بظهري من هونيك لهون لحتى وصلت هون، نزلت عينت هيك معلم حفر حفرة هون بظهري، وعلم ضل أحمر بيجي شهر. والولاد يقول يا أمي إيش هذا؟ هيك إيش بدنا نسوي؟ ابني عم يبكي بقال يا أمي ليك على الولاد كيف لابسين ومتلبسين، أنا بعتني كل يوم على الجبل. قال يا ابني إذا ما رحتوا على الجبل، قال لي إيش يعني ما رحنا على الجبل؟ قال لي أمي أنا كل يوم الله يعزك عم بخيط بوطي والإبرة عم تنكسر. مثلا رايحة امبارح اسلموا جزمه، جبت لها جزمه، قال انا امي انا رفقاتي ما بيلبسوا من هون، انا كنت البس منها. امي جارتنا عم تسوي محشي، ليك ريحه المحشي ما اطيبها. بصير فوت لبناتي جوا وسكر الباب. بتمنى هيك نعيش حياة كريمة، يكون هيك احسن امن لاولادي اللي بدهم اياه. بتمنى هيك جر بنتي اسحبها من ايدها وكل شيء بدها اياه احسن جيب لها اياه وبعدين قمت. امنت لاولادي وانا بموت مثل بعضها، بس هيك تطلبوا مني اجيب لها اياه.